اهلا بيكم. النهارده هنتكلم عن افكت ناس كتير مش مدياله حقه وناس كتير ما تعرفوش، الا وهو ال HDR tuning. تعالوا نشوف مع بعض ال HDR tuning ممكن نعمل بيه ايه. يلا مع بعض نجرب بال HDR tuning ونشوف هنقدر نعمل بيه ايه. adjustment واقول له HDR tuning ونشوف مع بعض الصوره زي دي هتتحول. اتفضل من غير ما اعمل حاجه يا جماعه اتحولت بالشكل. هو هنا ببساطه يا جماعه بيعمل سيميوليشن كانك بتحكم او كانك مصور الصوره HDR. طبعا لو انت معاك موبايل هتلاقي فيه الاوبشن خاص بال HDR. فبيدي لك اوبشنز او بيدي لك قوه في اللايتنج بتاع او في الجلوينج بتاع الصوره نفسها بالشكل ده. تمام. انا ممكن اطلع نفس النتيجه دي. يعني بص هو مش نفس النتيجه قوي بس انت شفت الفرق بنفسك اهو. اتفضل. اوكي انت احسن ان انت تصور HDR او ان انت يكون عندك كاميرا فيها الاوبشنز دي او الموبايل حتى في الاوبشن ده برضو يا جماعه. في موبايلز في كاميراتها بقت قويه قوي اليومين دول. تمام. بس انا هنا ببساطه من غير ما اعمل اي حاجه انا وصلت لنتيجه زي دي. فما بالك بقى لما ابدا ان انا اعدل في الاوبشنز دي، والاوبشنز دي مش بعيده قوي عن اللي اتكلمنا عنه في الليفلز والكيرفز والحاجات دي يا جماعه. لان انت بتتحكم هنا في الشادوز والهايلايتس، ممكن جاما كوريكشن لو تفتكر الاكسبوجرز لما شرحنا الحاجات دي كلها. لا ممكن نزود الراديوس اوف جلوينج كده بالشكل ده. لا انا عايز السترينث. تقدر ان انت تطلع نتيجه بالشكل ده افضل من الصوره او الوضع العادي بتاع الصوره. تمام. لا ما تزودش قوي الجاما علشان في ناس اوفر بالشكل ده فتلاقي الدنيا باظت معاك. او افكتس بسيطه، الاكسبوجر الاضاءه نفسها يا جماعه. لا انا عايز اقلل الجاما كوركشن احولها لك بالشكل ده اهو. يا جماعه زي ما بنتكلم هو بيحاكي ان انت بتشتغل بنظام الوان 32 بت بالشكل ده. طيب زي ما قلنا لو انت عندك مشكله في حته انك مش فاهم ايه الفرق ما بين ال 32 بت وال 16 بت او ال 8 بت، تقدر ترجع للفيديو الخاص بالار جي بي اللي شرحت فيه قبل كده بالتفصيل انظمه الالوان ويعني ايه بت اصلا و 32 بت و 16 بت والكلام ده. طيب تعال نجرب على صوره تانية مثلا. ماشي. واجي اقول له ايمج ادجستمنت واقول له اتش دي ار تونينج. بص اللي حصل. الصوره ده قبل ده بعد. الصوره بيحصل فيها جلوينج او توهج بالشكل اللي انت شايفه ده. الصوره نورت. تمام. ماشي. ممكن برضو تلعب في الشادوز والهايلايتس بتاعتك. لا انا عايز اغمق الشادوز شويه، عايز بعد كده مثلا الهايلايتس اظبط في الهايلايتس مثلا شويه اللي هي الفواتح دي. اتكلمنا عن الموضوع ده بالتفصيل. تمام. لا انا عايز الفايبرنت ساتوريشن اللي انت عايزه، تشبع الالوان يزيد. تمام. فالصوره عندك كانت كده يا جماعه بقت كده. تمام. بالشكل ده ببساطه من غير ما اعمل اي حاجه. تمام. هاجي هنا مثلا برضو مثلا اقول له ايمج ادجستمنت واقول له اديني اتش ار تونينج. ماشي. برضو بالشكل اللي انت شايفه ده من غير ما اعمل اي حاجه. صوره بقى فيها دلوقتي ايه؟ حيويه، فيتاليتي بالشكل اللي انت شايفه ده. ممكن اجي على الشادوز اقلل شويه. انت ممكن بعد ما تقول له اوكي تقدر بعد كده تلعب بالهايلايتس بالاسف بالليفلز بالكيرفز بايه بالكاميرا رو حتى بعد كده. اوكي ماشي اهو. انت من غير مجهود انت لعبت بالايه. ممكن ازود الديتيلز بالشكل ده. الديتيلز بيعمل لي كونتراست بين الان بتوين او الميد تون كالرز بالشكل ده. ماشي اهو. طيب ممكن اجي اقول له انا عايز مثلا دي صوره زي دي مثلا اقول له زوم ان كده، طبعا مع الاحتفاظ بالحقوق الملكيه الخاصه بالصور دي يا جماعه. الصور دي في منها كتير من على النت. اوكي مش انا اللي مصورها اكيد. اتش دي ار تونينج. ماشي. بص الفرق قبل بعد من غير ما اعمل اي حاجه. صوره قبل بعد. ماشي. تقدر ان انت تيجي تقول له لا زود ساتوريشن، قلل الهايلايت، زود شادوز، فتح شويه الشادوز تغمق شويه. تمام. ماشي. بالشكل اللي انت شايفه ده. فببساطه بال HDR tuning بتحول لصوره من صوره يعني تحس انها under exposure بالشكل ده لصوره فيها فيتاليتي او فيها حيويه بالشكل اللي انت شايفه ده في الالوان وفي كل حاجه بالشكل اللي انت شايفه ده كده. اعتقد احنا مش محتاجين نتكلم عن الافكت اللي ممكن تعمله بال HDR tuning على الصور بتاعتك. أو ببساطه مجرد ما بدوس HDR tuning خلص الموضوع. ماشي. الالوان بتنطق زي ما بيقولوا بالشكل اللي انت شايفه. هنا مثلا لو جينا على صوره زي دي اقول له adjustment واقول له HDR tuning من غير ما اعمل حاجه يا جماعه الصوره بقت كده. تمام. طيب ممكن برضو حاول بس الراديوس ده ما تزودش وما تافورش في السترينث قوي علشان ما يبوظلكش الصوره. طبعا مش كل الصور زي بعض. في صوره
كل صوره بتختلف عن الثانيه، ماشي. ممكن اجي ازود او افتح الشادو شويه، انا حاسس انها غامقه مثلا، ماشي. الهايلايتس مثلا تغمق تفتح زي ما تحب. بس هنا يا جماعه حاول لو هتعدل تبقى تعديلاتك بسيطه شويه، يعني تعديلاتك محسوبه، تمام. اهو اتفضل على الالوان، مش تتفرج على الالوان معايا كده، بص، من غير ما اعمل اي حاجه تمام. بإفكت بسيط جدا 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 تقدر توصل لليفل عاليه بالصوره بتاعتك او بالصور بتاعتك بالشكل اللي انت شفته معانا ده.